Bonjour, dans cette séance, je vous explique une partie importante concernant les pourcentages. Cette séance destinée aux élèves deuxième année. Bon, جماعة الدوزيام تقراو شابيتر الأول اللي هو يحكي على البورسنتاج. قبل ما نتعداو للإكزرسيسات اللي أنا نوعت منهم، نتعداو نعملو رابيل. بون، ان بيتي رابيل. VF نقصد بها valeur finale، VI نقصد بها la valeur initiale. الريلاسيون اللي تربطهم انه الفالور فينال هو الفالور انيسيال ملتيبليي بار سي ام. سي ام نقصد بيه كوفيسيون ملتيبليكاتور، وهاني باش نفسره لكم. باهي، انت باش تلقى الفالور فينال يلزمك الفالور انيسيال تضربه في الكوفيسيون ملتيبليكاتور. هذوما اول حاجه لازم تعرفوه. وباش تلقى الفالور انيسيال تعمل الفالور فينال على كوفيسيون ملتيبليكاتور. سي ام نقصد بها كوفيسيون ملتيبليكاتور. بون، وبالطبيعة باش تلقى الكوفيسيون ملتيبليكاتور اللي انت تنجم تخرج منه البورسنتاج تعمل الفالور فينال على الفالور انيسيال. باهي، نعملو اكزامبل. activité 4 page 13. Le salaire d'un ouvrier est de 140. Déterminer. Le salaire d'un ouvrier est de 140. Déterminer son nouveau salaire après une augmentation de 4%. قبل كل شيء عندي augmentation. Je m'attends augmentation de 4%. Augmentation, faites attention. Si on a une augmentation d'une grandeur x, c'est là multiplié par 1 plus t%. Augmenter une grandeur x de t%, c'est la multiplier par 1 plus t sur 100. احنا هاد 240 صارت l'augmentation de 4%. Donc, pour trouver le nouveau salaire, il faut multiplier le 240 par 1 plus 4 sur 100. Bon, عبارة طبقت القاعدة هذه. تو أنا لهنا أعطاني الفالور إنيسيال اللي هو 240. يحب يعرف النوفو سالير اللي هو الفالور فينال. الفالور فينال اللي هو النوفو سالير. الفالور فينال اللي هو النوفو سالير. طبق القاعدة. هو الفالور إنيسيال خاطر أعطاني سالير من الأول متاع لوفري هو 240. لهنا باش نجي نحكي على سي ام اللي أنا لهنا باش نعطيكم عليها قاعدة فوا سي ام. شنو هي كوفيسيون ملتيبليكاتور لهنا نو زافون اون اوغمونطاسيون. معناتها سي ام مادام عندي اوغمونطاسيون معناتها سي ام على فكرة ينجم يكون كوفيسيون دوغمونطاسيون والا ديمينيسيون. اوغمونطاسيون معناتها عبارة هو 1 بلس تي سير 100. ديمينيسيون 1 موان تي سير 100. باهي، أنا لهنا nous avons une augmentation. déjà قال لي le salaire d'un ouvrier est de 140 dinars. Déterminer son nouveau salaire après une augmentation de 4%. أنا باش نلوج على جديد على النتيجة النهائية على الفالور فينال على النوفو سالير. دونك هو الفالور انيسيال اللي هو شهريته قداش كانت في الاوغمونطاسيون في السي ام اللي صارت له معناتها كوفيسيون ملتيبليكاتور اسوسي une augmentation de 4%. طبق القاعدة فوا 1 بلس تي سور 100 والتي هي 4. فهمتوا؟ فوا 1 plus 4 sur 100 égale 240 fois, bon, 4 sur 100 fois 4 sur 100 هي 0,04 fois 1,04. ومن بعد تعمل الكالكول متاعك تلقى 249.6. نورمالمون تلقاو هكا. المهم انك فهمت الخدمة كيفاش. هذا اكزامبل معناتها اكزامبل كيف يبدا عندي الفالور انيسيال ويبدا عندي هالكوفيسيون ملتيبليكاتور اسكا هي اوغمونطاسيون ولا ديمينيسيون نجم نخرج الفالور فينال. واضح؟ تو العكس. تو دون لي كاو يبدا عندي الفالور فينال ويبدا عندي الكوفيسيون ملتيبليكاتور. فواسي ان اكزامبل. معناتها انا تو باش نخرج الفالور انيسيال معناتها باش نخدم بهذه وهاني حضرت لكم اكزامبل كيف ما تراو معايا. لحظة. exercice 5 page 23 قال لي le prix d'un costume après une réduction de 20% est de 90 dinars.
كيف ما تراو معاي هذا الفالور فينال. قبل كل شيء نتوجه بتحية لزميلي سي وسيم الكادري، التروا زيكزارسيس هذوما هما لا محالة في الكتاب. اما على المجهود الطيب اللي عملوا، معناتها هبط معناتها هو اللي هبط زيكزارسيس، وهو زاد يعمل معناتها في مجهود طيار على الجروب بتاعنا، وجه له تحية كبيرة. هذه كتيبته هو ديجا، ثم لي زيكستري هذوما من الكتاب ماخذهم ويعطيه صح به. هذا ما ديجا تلقاهم في الكتاب المدرسي على فكرة به. لو بري دان كوستيم ابري اون ريدكسيون دو 20%. هذه ال 20% عبارة لهنا ريدكسيون ديمينيسيون، دونك كوفيسيون ملتيبليكاتور. ريدكسيون معناتها ديمينيسيون، طيح معناتها ريدكسيون خفض. كوفيسيون ملتيبليكاتور اسوسيي اون ديمينيسيون، دونك باش نضرب في واحد الا تي على 100، والتي هي العشرين. Et de 90 dinars. Donc هنا قال لي le prix d'un costume après une réduction. بعد ريدكسيون ولا دونك عطاك الفالور فينال، مش كيف لهنا قال لي من الاول راهو الفالور انيسيال السالير من الاول قال لي 240. شنو هي السالير الجديد بعد اوغمونتاسيون دو 4%؟ لا لهنا عباره قال لي هاك، عباره قال لي العكس، قال لي راهو بعد ما عملنا هالتخفيض ولا 90,000 سومو، معناتها عطاك الفالور فينال. دونك كومون ديتيرميني لا فالور انيسيال. طبق القاعدة اللي فيها النجمة دي، القاعدة هذه تقول انه في بالطبيعة في اي اللي هي لو بري افون لا ريدكسيون. لو بري افون لا ريدكسيون بون، انتم في الامتحان تكتبوا لو بري افون لا ريدكسيون، اما انا باش نسميه الفالور انيسيال. فهمتوني ولا؟ انتم باش نربح الوقت، انا تو فالور انيسيال نقصد به هذه لي بري افون لا ريدكسيون، نحب نحسبها هي الفالور فينال بالطبيعة ديفيزي بار لو كوفيسيون ملتيبليكاتور. معناتها باش نخدم بالصفرة دي عبارة شنيا، احنا اون سي كو لا فالور فينال، هنا الفالور فينال هي الفالور انيسيال فوا كوفيسيون ملتيبليكاتور. اي كوفيسيون ملتيبليكاتور هنا شنيا كيفاه، شني التيب بتاعو؟ associé à une diminution avec réduction donc fois 1 réduction de 20%، donc fois 1 moins 20 sur 100. فهمتوني؟ هذا الكل هذا هو عبارة سي ام. انا تو رجعت من الاول عبارة نخدم بهذه. تو باش نلقى الفالور انيسيال نعمل الفالور فينال اللي هو 90. لو بري دان كوستيم ابري ريدكسيون دو 20% اي دو 90. 90 معناتها 90 باش نكمل هنا égal VI fois 1 moins 20 sur 100. باهي. دونك ال VI باش تلقى ال VI هذه égal VI معناتها 90 égal VI fois هذه الكل quantité هذه هي 1 moins 0,2 هي 0,8. دونك VI égal 90 sur هي عبارة عن الفالور فينال اللي على الكوفيسيون ملتيبليكاتور اللي هو 0,8. ابري كالكول تلقى النتيجة متاعك تحسبوها تلقاوها قد واضح. معناتها انا عملت لكم تو دي زيكزامبل كيفاش من الفالور انيسيال الكوفيسيون ملتيبليكاتور اللي هو في ليكزارسيس تلقى الفالور فينال، كيفاش من الفالور فينال من الكوفيسيون ملتيبليكاتور تخرج الفالور انيسيال. به نتعداو ليكزامبل واحد اخر كيف ما تراو معايا في الاكتيفيتي 7. هنا قال لي le prix d'un produit subit successivement une hausse de 15%, une baisse de 3%, une baisse de 10%. Quel est le coefficient multiplicateur permettant d'obtenir directement le prix de ce produit à partir de son prix initial après cette variation؟ باهي تو العكس ساعات يعطيك، مش العكس سامحوني هذه حاجة جديدة. ساعات يعطيك بون لحظة اي باش نكتبو كيفها في النوف على خاطر ساعات ما يعطيكش اوغمونطاسيون هكا هو كيف لهنا قال لي البري دان كوستيم. لحظة نرجع بكم للكيستيون الأول. قال لي ان اوغمونطاسيون دي 4% هكا هو الفرق تو اللي باش نزيدو النجم يقول لك دوني سو نوفو سالير ابري ان اوغمونطاسيون دو 4% ونزيدك حاجة أخرى
par exemple, après une augmentation de 4% et après Z et une diminution de 3%. معناتها مرتين فهمت. احنا بكري ما ضربني في واحدة مع 4 كي يبدو دو فوا معناتها هذه نحكيو على الفارياسيون لهنا. معناتها لهنا en général pour déterminer la valeur finale d'une grandeur qui a subi des variations. معناتها لهنا هال 240 صارت له augmentation ومن بعد عبارة السالير نتاعو صارت له augmentation de 4% بعد diminution de 3%. معناتها subi des variations, augmentation ou des diminutions à savoir. Il suffit de multiplier sa valeur initiale, اللي هي 240, par le produit du coefficient multiplicateur associé à ces variations. هل produit هذاك est appelé le coefficient multiplicateur de variation. باهي ان شاء الله تكونوا فهمتوني. لهنا معناتها سيبين augmentation de 4% et puis une diminution de 3% باش نعرف الفالور فينال نضرب في واحدة مع 400 في واحد إلا 3 على 100 معناتها كل 240. لحظة معناتها كل 240 هذيا عبارة باش تضربها باش تعرف الفالور فينال تضربها في واحد مع 4 على 100 وتزيد تضرب في واحد إلا 3 على 100 وهكا تعرف قديش ولا يخلص نهائيا. معناتها هي صارت له augmentation de 4% et puis une diminution de 3%. حاجتي بالنوفو سالير ابري هالفارياسيون هذه هالاوغمونتاسيون وهالديمينسيون تضرب في واحدة مع 4 على 100 ومن بعد تضرب في واحد إلا 3 على 100. كون نشوفوا l'activité 7 قال لي le prix d'un produit subit successivement une hausse de 15%, une baisse de 3%, une baisse de 10%. Quel est le coefficient multiplicateur? هنا كنتلاحظوا الكوفيسيون ملتيبليكاتور لهنا nous avons une variation. فما variation مرة hausse معناتها diminution hausse معناتها سامحوني augmentation ومن بعد de diminution. اشني الكوفيسيون ملتيبليكاتور؟ الكوفيسيون ملتيبليكاتور الكوفيسيون دو فارياسيون تاعنا لهنا هو 1 plus 15 sur 100 fois 1 moins 3 لخاطر بيز من بعد fois 1 moins 3 sur 100 fois 1 moins 3 sur 100. واضح؟ أبقاو معايا. Bon, قال لي quel est le coefficient multiplicateur permettant d'obtenir directement le prix. Bon, coefficient multiplicateur pour gagner le temps, c'est CM. Coefficient multiplicateur qui permettant d'obtenir directement le prix معناتها qui permet d'obtenir directement le prix معناتها البري جديد هذا البري مش جديد سامحوني البري القديم هذاك البري دان برودوي الاولاني هذايا في شنية نضربه باش نلقى ديريكتومون البري جديد اكا في شنية نضربه هو الكوفيسيون ملتيبليكاتور. قال لي في شنية هو الكوفيسيون ملتيبليكاتور اللي نضربه في هالبري الاولاني باش نلقى البري جديد. الكوفيسيون ملتيبليكاتور ديريكت معناتها نوطون اكس هو البري انيسيال سيدي البري انيسيال نسميه اكس ان اكس معناتها الاكس هذا البري انيسيال في شنية نضربه باش نضربه في الكوفيسيون ملتيبليكاتور في تاع الفارياسيون هذيك هكا اوغمونطاسيون دو 15% une baisse de 3%, une baisse de 10%. معناتها انا باش نلوج على هذا قال لي شنو هي الكوفيسيون ملتيبليكاتور اللي نضربه في البري انيسيال في الاكس باش نلقى هذه الاكس سامحوني البري انيسيال هذه مش تساوي الاكس باش نضربه في هذا باش نلقى البري فينا باش نلقى البري جديد. فهمتوني ولا حاجتي بالسي ام المره الاولى معناتها ما طلبش مني ردوا بالك فما برشا يقول لي يا مسيو هاو ما عطانيش البري من الاول يا ودي هو ما طلبش منك طلب منك الكوفيسيون ملتيبليكاتور قال لك هكا البري هذاك شنو الكوفيسيون ملتيبليكاتور اللي نضربوا فيه باش يعطيني البري جديد. الكوفيسيون ملتيبليكاتور هو 1 المره الاولى اينوز دو 15% معناتها 1 بلس 15% هذايا اللي هو سي ام هوكا لانه باش نحط يساوي هذا سي ام كوفيسيون ملتيبليكاتور 1 بلس 15% une baisse de 3% fois 1 moins 3 sur 100 ومرة أخرى باش une baisse de 10% fois 1 moins 10 sur 100 ومن بعد تعمل كالكيل على روحك هذوما الكل تحسبهم باش تلقى الفالور متاعك باهي. اما احنا لهنا يلزم نحسبهم خاطر فما سؤال من بعد تابع الاكتيفيتي سيت فما سؤال باش يقول لي من بعد ما نحسبهم انا بعد ما حسبتهم باش تلقاهم 1,003 من بعد باش يقول لي quel est le pourcentage de variation quel est le pourcentage de la variation quel est le pourcentage de la variation.
quel est le pourcentage de la variation معناتها احنا ان شاء الله تفهموني لهنا. احنا وعلاش نبقاو، هو علاش يبقاو من الاول يعمل يزيد 15% ومن بعد يطيح 3% ومن بعد يزيد يطيح 10%. تما هو يعمل اون جينيرال بورسنتاج اون جينيرال، يا يطلع ب7% يا يهبط ب8%. فهمتوني ولا؟ معناتها قال لي عبارة عمل شنية لهنا، معناتها كالي لو بورسنتاج ولا فارياسيون، معناتها اسك عبارة عمل له اوغمونتاسيون، معناتها عبارة عمل له سبي اون اوغمونتاسيون دو كالكو شوز بورسون ولا سبي اون ديمينيسيون. معناتها علاش يبقى يعمل في اوغمونتاسيون بعد ديمينيسيون بعد ديمينيسيون؟ ما هو ان جينيرال هذوما عبارة يا اوغمونتاسيون يا ديمينيسيون. فهمت؟ معناتها هذوما الكل كنضرب في بعض، يا عبارة عملنا له اوغمونتاسيون يا ديمينيسيون. انت كيفاش تعرف ابارتير دي لا دو سامحوني ابارتير دو كوفيسيون ملتيبليكاتور اسكو هو صارت له اوغمونتاسيون والا ديمينيسيون؟ شوف النتيجة هيك أكبر من واحد، هيك 1 أكبر من واحد، دونك سيبي إن أوغمونتاسيون. مادام سيبي إن أوغمونتاسيون كان تتذكر، مادام أوغمونتاسيون معناتها سي أ كان ترجع بالفيديو التالي، معناتها مادام سيبي إن أوغمونتاسيون معناتها سي أ اللي هي هذه 1,003 هي 1 بلس تي سور 100. وهكا تطلع البورسنتاج اللي هي تي، تقول إنه هال 1,003 هي 1 بلس تي سور 100، خاطر اوغمونتاسيون صارت له اوغمونتاسيون، خاطر عبارة ضربناه في 1 فيرغول معناتها باش يكبر، معناتها كوفيسيون عبارة سبية ان بورسنتاج دوغمونتاسيون. كان جات 0 فيرغول راهو سبية ان سبية ان كوفيسيون ملتيبليكاتور اسوسي ان ديميسيون، معناتها سبي ان ديميسيون، معناتها صارت له نقصان، نقص نولي نضرب في 1 موتي سور 100. اما هنا 1 فيرغول معناتها اوغمونتاسيون عاودتها 1000 مرة، دونك ال 1,003 على فورم 1 بلس تي سور 100، وهذه البورسنتاج دوغمونتاسيون. معناتها تي سور 100 هذيا عبارة من 1,003 هي عبارة 0,003 معناتها تي سور 100 اوترومون هي 0,003 معناتها تي هذا في 100 هذا في 100 اللي هو باش يعطيني 0,3%. معناتها سيبيا ان اوغمونتاسيون دي 0,3%. واضح؟ باهي. ان شاء الله تكونوا فهمتوا الخدمة. قبل ما نكمل لكم مثال باش نعطيكم لمحة على l'exercice 9 يمكن نخدمه لكم. علاش لا؟ un client veut acheter un ordinateur en 2004, le modèle coûtait 1,600 en mai. بعد il a augmenté le modèle coûtait 1,600 en mai 2004, mais il a augmenté de 4% à la fin de ce mois. Le vendeur lui propose une remise de 3,85. Combien va-t-il payer؟ قداه باش يدفع؟ هو باش ياخذ اورديناتور. هالاورديناتور البري متاعو صارت له اوغمونتاسيون دو 4%، معناتها باش نضرب في 1 مع 4 لن ها هي تبعوا البري متاعو اللي هو 1600. فهمتوني ولا؟ المشكل تو هو انه عطاني الفالور انيسيال البري انيسيال في اي ولا بي اي نقص، باش نلوج على الفالور فينال معناتها البري فينال اللي هو فوا سي ام. انا تو ناقصني سي ام، باهي صارت له اوغمونتاسيون دو 4%. اما بعد ما كي صارت له اوغمونتاسيون الفوندور عمل له ريميز، معناتها خفض له 3.85، معناتها عبارة اوغمونتاسيون. معناتها هنا فما فارياسيون كيف هذه دونك الفوندور عمل له ريميز دو 3.85%، معناتها نزيد نضرب في واحد مادام ريميز ديميسيون دو 3.85%، معناتها نضرب في 1 إلى 3.85 على 100. واضح؟ من بعد تعملوا كالكول هذه جيز تحسبوا هذا الكوفيسيون ملتيبليكاتور بالكالكولاتريس، معناتها تحسبوها وتلقى السوم ابيي معناتها قداش دفع. ان كليون نعاود لكم veut acheter un ordinateur en juin 2004, le modèle coûtait 1,600 dinars en mai 2004, mais il a augmenté de 4%. 1600 صارت له augmentation مرة 1 plus 4 sur 100.
le vendeur lui propose une remise نقص له 3.85%. دونك تضرب في 1 إلى 3.85 على 100. معناتها خلاصة القول بالفلاقي une grandeur subit une augmentation de t%. باش تعرف الفالور فينال تضرب subit une augmentation de t%. تضرب في 1 plus t sur 100. subit une diminution de t%. تضرب في 1 moins t sur 100. تصير له variation مرة augmentation مرة تضرب فيهم الزوز. واضح؟ إن شاء الله تكونوا فهمتوا. إلى اللقاء.